حبايب قلبي. هلا هون انا معي الخليط جوز الهند، انا حطيتهم بالزبديه وتركتهم ياخذوا روح يبردوا شوي عشان اقدر شكلهم. تمام، فيكم تشكلوا بمعالق، معلقتين، تحطوا شوي بمعلقه وبمعلقه الثانية، يعني بتحطوا بمعلقه وبمعلقه ثانية بتشيلوا وبتحطوا نقطة زيت. فيكم تشكلوا بمعالق، او فيكم معكم تبع هي ايس كريم، او على ايدكم تحطوا شوية زيت وتحطوا شقفة مثلا بتكوروها عادي، كثير سهلة، يعني شغلها كثير سهل. انا حستخدم هذا تبع الايس كريم. تمام، بس مو ضرورية هي، يعني فيكم انتوا على ايدكم تحطوا شوية زيت وهذا يعني وتدعبلوها، تعملوا لها كرات، اشكال كذا، شو ما بدكم. بالايد اسهل. يلا شايفين؟ ولا اسهل من هيك.